السلام عليكم. غادي ندوي على اخر مستجدات فريق الوداد الرياضي قبل مواجهة ماميلودي سانداونز يوم السبت باذن الله. فوقع الاختيار على محمد امين بن هاشم يكون مساعد ديال فاين دي بروك. فبزاف ديال الناس غادي تسالوا علاش محمد امين بن هاشم بعد ما هو كان مدرب وهو يعني تيشتغل كمدرب، علاش حاليا غادي يبغي يشتغل مساعد مدرب بعد ما خد تجارب سابقه مع شباب المحمديه وكذلك مع فتح الرباطي وفي وقت سابق مع اولمبيك اسفي. فما تنساش ان فريق الوداد الرياضي مشارك في وصفة الابطال الافريقيا ووصل النصف النهائي، كذلك متزعم يعني مطارد ديال الجيش الملكي في البطوله، وكذلك ينافس على كاس العرش. فتصور ان فريق الوداد الرياضي يفوز بهاد الالقاب بثلاثه، فماشي واش ما غاديش تزاد له السي في ديالو؟ فالاسهم ديالو كمدرب غادي تزاد. دا وصفة الابطال الافريقيه ولا دات الوداد كاس العرش والبطوله غادي تزاد له، يعني الاسهم ديالو غادي ترتفع. في حاله ما بغى انه ما يكملش مع فريق الوداد الرياضي فاوتوماتيكمون غادي يسلم على الوداد، الاسهم ديالو غادي ترتفع، غادي يوليو بزاف الانديه يقلبوا عليه بحكم انه دا القاب مع فريق الوداد الرياضي. كذلك اللاعبين ديال فريق الوداد الرياضي محتاجين اطار وطني، يعني اطار وطني اللي يفهمهم، اللي يكون عارف سمياتهم، يكون عارف اللاعب كيفاش يدير، يكون تواصل جيد مع اللاعب. يعني بزاف ديال الحوايج الوداديين اللاعبين الوداد محتاجين اطار وطني. اما كان واحد الاختيار يعني فاين دابوك طلب انه يكون مساعد ديالو بلجيكي، ولكن الا كان مدرب بلجيكي والمساعد المدرب بلجيكي فهاد اللاعبين كيبداو يتفاهموا، ما ندويش على اللغه. فاللاعب خصو بعدا شي واحد اللي يكون ولد بلاد وتيفهمو تيعرفو العقليه، التواصل الجيد، تيكون بزاف ديال التواصل، تحفيز اللاعب تيكون واصل يعني تيكون واصل جيد. يعني كاين بزاف ديال العوامل اللي ممكن انها توقع الاختيار على انه محمد امين بن هاشم يكون هو المساعد ديال فاين دي بروك. كذلك المدرب ديال ماميلودي سانداونز فاكد على ان المقابله ديال فريق الوداد الرياضي غادي تكون صعبه، بحكم ان فريق الوداد الرياضي تيلعب الهجمه المرتده السريعه واللي ممكن انها تشكل خطوره على ماميلودي سانداونز، وقال لك خصنا نخطو الاحتياطات ديالنا من طريقه اللعب ديال فريق الوداد الرياضي. كذلك شاد باللاعب سامبو اللي قال لك هو الهداف ديال عصبه الابطال الافريقيه، وكذلك الهداف ديال الدوري الوطني الاحترافي اللي قال خصنا ناخذوا منه الحيطه والحذر وما نخليولوش فرص اللي قد يستغلهم وقد يشكل خطر على الدفاعات ديال ماميلودي سانداونز. كذلك حل جميع يعني خطط الفيديو وطريقه اللعب ديال فريق الوداد الرياضي، وقال لك حنا غادي نمشيو يعني باش نجيبوا ونقلبوا على النتيجه ديال الفوز امام يعني فريق الوداد الرياضي. فالوداد خصو يعلم ان اللاعبين ديال ماميلودي سانداونز فهما تيلعبوا لاعب هجومي، وكذلك المدرب ديالهم تيلعب لعب هجومي 4-3-3 وتيشكل خطوره دائما عندهم. يعني تيبنيو يعني الا فتكوا الكره تيبنيو الهجمه بسرعه تتلقاهم امام المرمى. فمطيع قدم اوراق الاعتماد ديالو في المقابلات السابقه، لكن ما خصناش نخليو المفاجات. فالدفاع ديال فريق الوداد الرياضي خصو يكون منتظم باش انه يقد يتجاوز المحنه ديال ماميلودي سانداونز. على الاقل يعني بقات جوج المقابلات، اللاعبين خصهم يديروا بالهم، بقات لهم جوج المقابلات، بقات لهم مقابله ديال الذهاب والمقابله ديال الاياب، وغادي تلقى راسك في النهائي للمره الثانيه على التوالي. يعني ما بقاش بزاف، الحلم بدا يقترب، يعني جوج ديال المقابلات وانت في النهائي ديال عصبه الابطال الافريقيه. فالدفاع ديال فريق الوداد الرياضي خصو يكون منظم، كذلك مطيع خصو يكون في نهارو يتصدى يعني التسديدات ديال يعني ماميلودي سانداونز بحكم انهم تيتجرؤوا وتيلعبوا على التسديد من خارج مربع العمليات. كذلك جبران ما خصوش يحاول انه يبقى يلعب بالكره الزايده تما، فاذا فتكيت الكره نيشان بني الهجمه نيشان بلا ما تعطل نيشان تمشي الهجمه السريعه. يعني حيت هما شنو تيديروا واحد التكتل على اللاعب، يعني تيتكتلوا عليك، يعني انت لا تسنيتيهم شديتي الكره بديتي تلعب بها وتتعلكها غادي تجتمعوا عليك، غادي يهضبوا لك بالكره غادي يمشيو، غادي ديك الساعه غادي تولي انك لا ضيعتي، غادي تولي ديك الساعه تتخلص غاليا. حنا ما نخليولهمش نعطيوهمش فرصه اللي قدوا انهم يلعبوا علينا فيها، فاحنا اللي خصنا نلعبوا عليهم بحكم اننا تلعبوا في الميدان ديالنا، فخصنا حنا اللي نلعبوا كيف ما حنا بغينا، ماشي نخليوهم هما يلعبوا علينا كيف ما بغا. فجبران خدا قسط من الراحه كافي لانه يخلي انه يرجع المستوى المعهود ديالو ويلعب هذه المقابله ديال النصف النهائي في اعلى المستويات ديالو.
جبران الا شد الكره يحاول انه يبني الهجمه السريعه دغيا، فراه غادي تلقى الاظهره حداك، يا سواء العملود يا سواء يحيى عطيه الله، لا على مستوى خط وسط الميدان يا حمود او الجعدي، وكذلك تمشي عبر الحسوني او عن طريق بوهده او عن طريق محمد ونجم اذا كان حاضر. فخصنا نبنيو ونستغلوا الدفاعات ديال ماميلودي سان داونز باش اننا نمشيو ونسجلوا الاهداف. فلا لاحظتوا معايا في المقابلات السابقه ففريق الوداد الرياضي منسوب اللياقه البدنيه تضعف في الشوط الثاني، فتنتمنى انه يكون الشغال على هاد النقطة هذه، ويكون يعني المعد البدني رد البال لهاد النقطة هذه، ويشتغلوا على الجانب البدني في الشوط الثاني. فالشوط الثاني ديال فريق الوداد الرياضي تقدم جولة أولى رائعة في المستوى، لكن على مستوى الشوط الثاني فاش تبدا ديك 60 65 تتبدا تشوف المنسوب ديال اللياقة ديال البدنية ديال اللاعبين بدا تينقص، وقدو يستغلوا اللاعبين ديال ماميلودي سان داونز. ففرحان ممكن بنسبه كبيره انه ما غاديش يكون حاضر، فانا تنفضل انه يكون زولا وبن عياده والعملود وكذلك يحيى عطيه الله. ابو الفتح غادي مزيان مع فريق الوداد الرياضي، ما غاديش نقول ان ابو الفتح ما غاديش مزيان في دفاعات فريق الوداد الرياضي، لكن المشكل اللي عند فرحان وهو انه تيخلي الظهر ديالو خاوي. هما اللاعبين ديال مامولودي سان داونز تيلعبوا على الطريقه مزيان، يعني الدفاعات تيخليو يعني تيلعبوا ظهر خلف الدفاعات ديال الخصم، وكذلك لاعبين صراع. فيعني اذا كان ابو الفتح غادي يكون فخصو يرد البال لهاد النقطه هذه ويحاول يشتغل عليها. فما شاء الله زولا يعني جميع الكرات يعني سواء العاليه سواء الا كانت فريق الوداد الرياضي غادي يلعب لي كورنير او لي فوت فتلقى حاضر بالراسيه ديالو، كذلك الكرات اللي في الارض فالنسبه الغالبه الكبيره تتكون ديالو. يعني ما شاء الله زولا لا خوف عليه، وكذلك لا خوف على دفاع الوداد الرياضي بتواجد زولا. كذلك الاظهره لا سواء العملود لا كذلك يحيى عطيه الله فغادي يكونوا ان شاء الله نتمنوا انهم يكونوا في المستويات ديالهم، وكذلك نتمنوا ان فريق الوداد الرياضي يكون في اعلى مستوياته باش يتجاوز المحنه ديال ماميلودي سان داونز. فالاهم انه ما يتسجلش عليك اهداف، انك ما تلقاش اهداف في المغرب. فإذا تسالت المقابله ب0-0 فغادي تكون مهمه لفريق الوداد الرياضي، بحكم انك غادي تمشي للميدان ديالو، فاش تمشي عندهم فهما تيخرجوا بزاف يلعبوا كره، وغالبا تيخليو الظهر ديالهم خاوي. فديك الساعه ممكن انك تستغل شي فرصه او تستغل شي خطا ديالهم على مستوى الدفاع وتسجل منه. هي الحل الوحيد انه ما يتسجلش عليك. فتا سجلت فريق الوداد الرياضي وانتهت المقابله ب1-0 او 2-0 فغادي تكون نتيجه جد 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 ايجابيه لفريق الوداد الرياضي، وان شاء الله غادي نكونوا خلف فريق الوداد الرياضي باذن الله. يوم السبت سنشجع الوداد وتنتمنوا لهم ان شاء الله التوفيق والسداد باذن الله، ونتمنوا انهم يمشوا للنهائي ديال هذه السنه هذه، ولما لا يعني يوم السبت تكون النتيجه اللي تفرح الانصار كذلك ديال فريق الوداد الرياضي خاصه، وكذلك تفرح المغرب على يعني عامه. فتنتمنوا لهم ان شاء الله التوفيق والسداد، وتنتمنوا لهم حظ موفق باذن الله امام ماميلودي سان داونز يوم السبت المقبل. فما بقى لي الا نشكركم متتبعينا الكرام على دوام الوفاء ديالكم لهذا المنبر الاعلامي. يستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.